الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الحمد لله الذي جعل لكل أمة منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فإلهكم إله واحد وبشر المؤمنين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي هدانا إلى دار السلام الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد قال النبي صلى الله عليه وسلم إن لكل قوم عيدا وهذا عيدنا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد قال النبي صلى الله عليه وسلم ما عمل ابن آدم من عمل يوم النحر أحب إلى الله من إحراق الدم وإنه ليؤتى يوم القيامة بقرونها وأشعارها وأصلافها وإن الدم ليقع من الله بمكان قبل أن يقع بالأرض فطيقوا بها نفسا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد قال أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ما هذه الأضاحي يا رسول الله قال سنة أبيكم إبراهيم عليه الصلاة قالوا فما لنا فيها يا رسول الله قال بكل شعرة حسنة قالوا فالصوف يا رسول الله قال بكل شعرة من الصوف حسنة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه
وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين رب هب لي من الصالحين فبشرناه بغلام حليم فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين وفديناه بذبح عظيم إن هذا لهو البلاء المبين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد قال النبي صلى الله عليه وسلم من وجد ساعة لأن يضحي فلم يضحي فلا يحضر مصلاها وفي رواية فلا يقربن مصلاها الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد قال النبي صلى الله عليه وسلم من أحب سنتي فقد أحبني ومن أحبني كان معي في الجنة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك المن كله وإليه يرجع الأمر كله اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معصي لما منعت ولا راد لما قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عليت أبارك ربنا وتعاليت نستغفرك ونتوب إليك اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم انصر عساكر المجاهدين وجيوش الموحدين أينما كانوا ومن كانوا ومن تبعهم إلى يوم الدين اللهم اهلك الكفرة والكافرين والمشركين واليهود والنصارى والمجوس والهندوس والمفسدين والملحدين اللهم شدد شملهم اللهم نزل جماعهم اللهم حزبهم
يا ودود يا ودود يا ذا العرش المجيد يا فعال لما يريد نسألك بنور وجهك الذي ملأ أركان عرشك ونسألك بقدرتك التي قدرت بها على جميع خلقك ونسألك برحمتك التي وسعت كل شيء لا إله إلا أنت يا مغيث أغثنا يا مغيث أغثنا يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله أصلح لنا شأننا كله أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين اللهم حبب إلينا الإيمان اللهم حبب إلينا الإيمان وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين واجعلنا من المهتدين اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبي سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبي سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم اهد أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم اغفر أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم اشف في أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم عاف أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم اعف عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم تجاوز أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم إنا نعوذ بك من جهل البلاء وسوء القضاء ودرك الشقاء وشماتة الأعداء اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نعمتك وجميع سخطك या रब्बल राहिमीन हमारी सब दुआओं को कबूल मंजूर फरमाना आज कुर्बानी करना अपनी बारगाह में कबूल मंजूर फरमाना ये नेक अमाल हमारी बख्शिश का जरिया बनाना हमारे गुनाहों की माफी का जरिया बनाना हमारे सगीरा कबीरा गुनाहों को माफ फरमाना लगी स्मार लगाने की बरकत से बालों में बरकत नसीब फरमाना जिंदगियों में बरकत नसीब फरमाना अहल में बरकत नसीब फरमाना घरों में प्यार मोहब्बत मवद्दत कायम दायम फरमाना अल्लाह की गुनाहों से हिफाजत वाली जिंदगी नसीब फरमाना प्यार मोहब्बत मवद्दत वाली जिंदगी नसीब फरमाना लड़ाई झगड़ों से हिफाजत फरमाना अल्लाह की हमारा ज़ाहिर और बातिन दीन के मुताबिक बनाना दिलों को कुदूरतों से पाक फरमाना